Hat geklingelt? الهدايا وصلت. الهدايا وصلت. يلا يابا خش بالهدايا. خش يا ليلي بأي حاجة. يلا خش يا برنس. Alles unterm Baum? Ja, bitte. مش مهم بقى في أي حتة دلوقتي. يلا يا ليلي ساعدي إخواتك. يا أنسة. لا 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 لا. يا ليلي صلى على النبي يا عم. الهدايا تعالى هنا يا عم. يلا هات اختك في ايدك يا جدع. مش بقول لك هات اختك في ايدك؟ تعالى دخل الهدايا دي. يلا يلا تعالي. يلا يا عم خش دخل بقى الهدايا يا جدع. يلا النور طفى علينا اهو. خش يا انسه. خش يا انسه. Guck mal jetzt die Gardine an und die Jalousie. أنا واحد ليه؟ ليه؟ جت لوحدها. يلا اقفل بقى الباب بسرعه. طيب والان مع حصه فتح الهدايا ونشوف مين جاله ايه. يونس قرر اول واحد يفتح هديته. ورينا يا يونيو. أنا يا أولي. أنا يا أولي. Sehr gut. Jetzt hast du 11 Stück. أنا؟ كده حلو. بقى عندك 11 عربيه. ما هذا؟ ما هذا يا ياسو؟ تعالي وريني. تعالي وريني. Na, die schnappt sich Baba für YouTube. واو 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 واو. Kannst du mal den Fernseher ausschalten? ينفع تطلعي بيها لايف دي؟ طيب ياسمين هي اول حاجه ليها كاميرا. يونس عربيه. حماتي بتحارب هناك اهي مع ليان. بصوا ليان يا جماعه. Opa! عربيه كمان. Denn das? Oh, viel Spaß mit 1000 Kleinteile, Baba. Viel Spaß. Könnt ihr schön stundenlang am Tisch sitzen und zusammenbauen. Ganz viel Spaß. Mama, wie steht das Lied drauf? ماشي. تعالي ورينا يا ياسو. تعالي افتحيها هنا وريني فيها ايه. Oh mein Gott. اه بتاعت الميه دي. Hast du gewünscht? اوعي تعوري نفسك. Woher weiß er das? على هادي يا زبادي. Dann gib her, ich nehm's. Nee, gib mal her, ich nehm's. لا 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 يا ليان الحاجات دي خطر عليك. هاتي وريني اللي بعده يا ليلي. Ich weiß es nicht, ich muss die Namen lesen. بقول لكم ايه، ما تيجي نفتح نشوف دي فيها ايه. بتاعت اني غلبان. Siehst du irgendwo einen Namen, Junge? شكلها بتاعت ساره. Hier. Jasmin. Oh mein Gott. خدها يا ياسمين. Wow. Vielleicht die fertig ausgepackten Sachen da auf den kleinen Tisch legen. بصوا يا جماعه ليان عماله تطلع في الهدايا الصغيره. يعني هي ملهاش نفس هي كمان تلعب. تعالي وريني. Da, das da. Mal! ايه يا عم يونس اللي معاك ده؟ Oh, das ist تشين تشين تشين. بصوا يا جماعه ليان. Alter, ich pack auch aus. ايه ده السيف بتاعك قابل للطي؟ خد يا ليلي. تبعك دي يا ليلي. Lass sie doch alleine auspacken, bitte. Du packst doch auch alleine aus. هايص يا جدعان ليان في الزحمه والله العظيم. شاطره يا ساره. اول باول. يلا خدها. خدها يا ساره. Was steht da? Junge. تعالى وريني. افتح افتح قدامنا هنا على الهوا. افتح يا برنس. Was ist dann das hin? Was ist denn das? Vielleicht ein Blitzsonic? Ja, sieht aus wie eine Megakohle. لفها كده وريني. Ein Stein, der richtig schnell rasen kann? Ein Stein, der rasen kann. تعالى يا دي انت يا جرع انت. خد يا جرع انت.
يا جدع انت هاتها وتعال. ورينا يا ياسو، ايه ده يا ياسو؟ اريني ما هذا يا ياسو. Jasmin. لا ده مش تابلت، ده بنت بتاع الرسم. Ein Lightpad, also ein Pad. والله يا اخوانا انا قاعد صعبان عليا نفسي، مش عارف افرح للعيال ولا احزن على نفسي. بتاعت مين دي يا ياسو؟ طب تعالي افتحيها هنا كده جنبي وريني. افتحي يا برنسيس. ايه ده؟ مش كان عندك واحد زيه؟ Gehört das hier? Mir! Das sind alle meine Sachen. Mama, komm mal, was ich alles يونس بيقول لي ياسمين يا جماعه دي حاجتي ما تجيش جنبها. وغالبا السبت ده بتاع ليان. بصوا يا جدعان الحزبون. واخدين بالكم؟ قاعده مكشره ازاي؟ محدش يديني انبوبه بوتاجاز يا جدعان وياخد. تعالي وريني يا ياسو، ايه ده يا ياسو يا ياسو؟ Ägypten, Paris. حلوه دي. Hier, Jasmin. اللي بعده. Aber vielleicht ganz schön schwer. انا والله العظيم عايز اقوم افرجكم على منظر الاوضه بتاعت اللعب جوه، منظرها عامل ازاي. يحزن اقسم بالله، مفيهاش مكان للعب. طب اقول لكم ايه رايكم لو دخلنا على الهدايا بتاعتي انا؟ ياسمين ما تروحي تجيب بابا هديتين بالثلاثه من بتوعه كده يفتحهم يشوفهم. حلو عشان درس العربي. Nein. لا بص مش das العربي. يا خساره. ليان يا جماعه زعلانه عشان ما حدش اداها هدايا. Ein Codebuch. Ein Codebuch. Da kann ich alles reinschreiben, was ich meiner Mama nicht erzähle. Und dann Code reinmachen. النهارده بس يا جماعه اكتشفت ان انا متجوز واحده ظريفه. وريني كده يا صاحبي. ياسمين يا عم. Hier, Jasmin. 4, 8. استنى يا عم. ستك يا احدفها لها من هنا عشان تعورها بيها. بقول لك احدفها لها من هنا عشان تعورها بيها. دي بتاعتك انت بس تقيله دي، انا عايزك تفتحها قدامي هنا. تعالى ما نشوف فيها ايه دي. افتح كده يا برنس فرجني. Mama, ich hab davon. صلصال. Mama, guck mal, so ist der Weihnachtsmann. صلصال يا جدعان. ماشي يا ياسو. Sherif. ماشي هاتي شريف. حلوه. Was steht hier drauf? استنى واحده عليا بقى. خد تسأل امك ليه مش هتصدق ابوك. دي مكتوب عليه برضو نأمن يا جدعان. Hier steht Jasmin drauf. Und ich denke, die Da beiden ist meine waren in da. der Tüte. Jasmin, Haus. Jetzt wieder ganz ruhig und normal werden. ما هذا؟ غسول للوجه في فيتامين سي ومعرفش يو في فلتر. Machst jetzt mehr? يا رب يا ساتر من شغل الفلاتر. خد يا ليلى ما تغلاش عليك، انتي وابوكي واحد. دي الهدية التانية بتاعتي يا جدعان. Weißt du, was ist? دي مش للأكل دي يا ليلي. Ich würde sagen, ein leuchtendes Jojo. يا ليلي مش للأكل والله. بتاعت مكنة الحلاقة بتاعتي يا جماعة. Das mal jetzt hier, Baba. شكرا يا حبيبتي. Und Mama isst es. Ja. Prima. شوكولاتة لطة. Aber wem gehört denn nochmal was? خد يا سوسو. Hat sie es selber gemacht? أكيد. Schokolade schon? Hat sie jetzt gewünscht zu Weihnachten? تعالى وريني. Die haben wir zusammen rausgesucht. تعالى ورينا يا ياسو بتاع البحر ده. هي دي الحاجات اللي تفيد. هي دي الحاجات اللي تنفع وتفيد. وريني كده بتاعك يا يونس. وريني. حلو. Ja, oder wie könnte ich aus? حلو ده على يونيو ده. بتاعت مين دي يا ياسمين؟ وريني. وريني اتاكد بس. أأمن بس. مش شريف يعني؟ وريني وانا اقول لك. Ich glaube, da hat sich der Weihnachtsmann geirrt. Hier steht nämlich Jasmin drauf. مش انا قلت لك يا بنتي؟ وريني. Ist das meins? ما يغلاش عليك يا حبيبتي. وريني وقت مكتوب عندك. Das ist mein Sherif. Weihnachtsgeschenk für dich. شكرا. مش عارف بس هو نفس البتاع التاني يا جدعان. ده. نفس البتاع اللي انا لسه فاتحه من شويه بس دول بقى كومبو. خلاص كده يا ياسو؟ مفيش حاجه تاني هناك؟
doch mega viel. Warum sagst du, das ist doch wenig? Lili, pass auf. Okay, Papa, wo ist die jetzt Kopf? Lili. Guck mal, Lili, wo die Mama ist. Lili. Mama. Lili. الله حلو الكتاب ده. خلاص كده مش حاجة هناك تانية يا ياسو متأكدة؟ روحي بصي كويس طيب. شوفي في حاجة تحت الترابيزة. طب حاجة لبابا يمكن. ايه يا جدعان اتعشت معايا على كده ولا ايه مش فاهم؟ الحمد لله. Baba. Ich habe auch was für dich. Vielleicht mag sich Baba zwischen euch setzen. Hast du es dir denn verdient? Warst du immer lieb? Ich bin immer lieb. Warst du das ganze Jahr über artig? Dann kriege ich einen Kuss. Und meinst الناحية التانية يا بنت عشان ما تزعلش. وانا هنا واحدة. والناحية التانية عشان ما تزعلش. قوم فين زياد بوس ابوك. mich? Warst du denn das ganze Jahr artig? immer artig صح يا؟ immer lieb صح؟ تعالى هبوسك. تعالى انا ابوسك انا بقى. انا ابوسك انا. الناحية التانية انا. Die Geschenke sind runtergefallen. Oh, ui. Ui. Aber reicht, oder? Das reicht doch wohl. Hä? Aber Lotion bekommen, Creme und für den Rasierer. Reicht. Und? Ist im Karton drin, was auf dem Karton draufsteht? Oh, wie schön. Da, hier. Das Ist war aber- drin. Das war drin. Bester Baba ever. Nicht beste Baba ever. Ich hoffe, es gefällt dir. Vom echten Goldladen. Die haben Samthandschuhe vielleicht, aber nicht Plastikhandschuhe. Schöne Tüte, Baba. Ich hoffe, es gefällt dir. Mach's mal auf. Es ist sehr teuer. Ohren. الهدية دي يا ياسمين كانت فعلا محتاجة الجوانتي ده. بس أنا خايف أقلعه. نلبس واحد جديد مش مهم. Okay. Ich hoffe, es gefällt dir. Das ist sehr, sehr viel Geld. واو. Oh, wie geil. Hab ich nur für dich ausgesucht. Baba, hast du nicht schon die gleiche Uhr? Haben wir auch gedacht. Ja, aber mit dem Zeiger drinne. Und dann hinterher kümmert. Oh. Baba, soll ich dir mal ein Geschenk drin zeigen? استنى. Guck mal, das ist echtes. Hier, wie heißt das? Roségold. Das ist echtes Roségold. اوعى وشك والمزارات. Das behalte ich, die Box. شكرا يا عمي. Ihr Baba kann ich den Karton zum Spielen haben. ماشي. Mäschi, schöne Weihnachten. Frohe Weihnachten. الساعة 10:10. So. عارفة ده البرفيوم اللي بابا بيحبه. عشان تدي ريحتك ريحة بابا. Oh, Baba. شكرا يا ياسمين يا حبيبتي. شكرا. ياسمين يا جماعة قالت في السيرك تاخد لفة بالحصان. جدع يا ياسو، حصان فرس عربي أصيل. بصراحة كده بقى أنا قلت سيبني من فايز وجو بابا نويلات ده ونحتفل بالبابا نويل بتاعنا. أهي البابا نويل بتاعنا أهو يا جدعان. البابا نويل بتاعنا متنكد وعمال يعيط. بصوا. فكل سنة وانتم طيبين وسنة جديدة سعيدة عليكم. وخدوا من ليلي دي.